يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى إذا أحب عبدا دعا جبريل. فالله تعالى يدعو أعظم ملائكته في الملأ الأعلى فيقول: إني أحب فلانا فأحببه، فيحبه جبريل، ثم ينادي في السماء فيقول: إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء. سبحانك ربنا ما أكرمك وما أرحمك. ما يتخيل الواحد منا كيف تكون محبة الله تعالى له إذا كان من أهل الإيمان ومن أهل الإحسان، ممن يحب الله ويطيع الله تعالى ولا يعصيه. كم يكون لك من القدر والكرامة عند الله وأنت لا تشعر. أنت تمشي على الأرض ولا تشعر بما يحصل لك في الملكوت الأعلى، كما قال الله تعالى: يحبهم ويحبونه. الله تعالى يذكرك كلما ذكرته. من ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، ومن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. الله تعالى يناجيك إذا ناجيته، تقول: الحمد لله رب العالمين، يقول الله تعالى لك: حمدني عبدي. تقول: الرحمن الرحيم، يقول الله تعالى لك: أثنى علي عبدي. تقول: مالك يوم الدين، يقول الله: مجدني عبدي. تقول: إياك نعبد وإياك نستعين، يقول الله تعالى: هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. تقول: اهدنا الصراط المستقيم إلى آخر السورة، يقول الله تعالى لك: هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. إذا أتيت تمشي إلى المسجد تريد الصلاة يتبشبش الله إليك، يعني يفرح الله تعالى بك. انظر إلى هذه الكرامات، إلى هذا الحب من الله تعالى للعبد. ونحن الفقراء إلى الله، والله غني عنا وغني عن عباداتنا، لكن هذا من كرم الله علينا ورحمته وجوده وإحسانه ولطفه جل جلاله، لأنه الإله العظيم الكريم جل جلاله، له الأسماء الحسنى تصف بكل كمال، فما من صفة يتصف بها إلا وتكون في أعلى صور الكمال، ومن ذلك صفة الحب. فالله تعالى يحب عبده. تخيل أنت من شدة محبتك لإنسان في الدنيا، إذا أحببته حبا عظيما تجد نفسك